الكيكة اللي ما غادي تلقايها في حتى شي بلاصة حصريًا على الحساب ديالي، كتجي رائعة، تميزي بها نهار العيد وحضريها لوليداتك، وكوني أكيدة أي واحد داق عندك غيسولك على المكونات والطريقة ديال التحضير لأنها كتجي مختلفة هشيشة والمذاق ديالها يا سلام. كمرحلة أولى غادي نحضروا هداك الخليط اللي غادي نديرو في الكيك باش كيبرد لينا على ما كنخلطوا الكيكة. كناخذ واحد الكاسرونة كنضيفوا فيها 250 غرام ديال حب الملوك اللي هي كاس ونص تقريبا، حيدوا ليه العظم وعبروا كاس ونص راه هي 250 غرام. غادي نضيف عليها 3 ديال المعالق ديال السكر السنيده اللي كيبقى لكم حسب الذوق، تقدروا تضيفوا معلقه اولا زوج، غير هو حب الملوك ما كيكونش حلو بزاف، كنضيف انا 3 ديال المعالق ديال السكر كيجيو هما هادوك. غادي نوضعهم على نار مهيله وغادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال الماء، معلقه وحده، وكنستمر في التحريك على نار مهيله كيف ما قلت لكم. كندير الغطاء على ديك الكاسرونه وكنخليه حتى يبدا يطبخ. المهم كنطيبوه واحد 2 ديال الدقائق حتى ل3، وكناخذ هذه باش كنعجنوا البطاطا وكن بحال غير كنعجنوه، يعني ما كنطحنوش بالطحان اولا، غير كنعجنوه باش كنساعدوا على انه يطيب بسرعه. من بعد كناخذ واحد المعلقه كبيره مره اخرى ديال الماء كنوضعها في كاس وكنضيف عليها معلقه صغيره ديال النشا، نشا الذره، وكنحرك صافي واحد 20 سكوند هكذا، 20 ثانيه صافي. وكنطفي البوطه كنوضعو في واحد الطبسيل باش يبرد، يعني ما نوضعوش على الكيك وهو ساخن. كنخليه يبرد جانبا وكنجي للخليط ديال الكيك اللي غادي نحتاجو ليه 3 ديال الحبات ديال البيض. الا كان البيض كبير تقدروا ديروا غير زوج. غادي ندير 140 غرام ديال السكر سنيده، 180 مليلتر من الزيت، وغادي نضيف النكهه اللي بغيت. انا هنايا درت شويه ديال الفاني، تقدروا ديروا ديال الموز اولا اي نكهه بغيتو. كنضيف علبه ديال اليوغور من وزن 125 غرام، وبنفس العلبه غادي نعبر نص كاس ديال الحليب. نص العلبه ديال الحليب تقدروا تعمروها الا كان عندكم المول ديال الكيك كبير اولا بغيتوا الكيكه تجيكم طالعه. انا ما كيعجبونيش الكيكات اللي تيجيو طالعين، كندير غير نص كاس ديال الحليب. هنايا غادي نطحن داك الشيء بالخلاط الكهربائي، وغادي نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. عندي 3 ديال الكيسان نقصوا منهم واحد المعلقه كبيره، و15 غرام ديال خميره الحلويات. كنغربل كلشي وما كنضيفش الدقيق دفعه واحده، كنبقى نضيف شويه بشويه كيف ما شفتوا. راه 3 ديال الكيسان نقص منهم تقريبا واحد المعلقه كبيره عامره. من بعد الا بغيتوا تضيفوا الخل، الا ما عندكمش الخل ضيفوا معلقه صغيره ديال الحامض، الليمون الحامض، كتجيب الكيكه هشيش وخفيف. يا اما الخل اما الحامض كما قلت لكم. شوفوا معايا راه كيجي الخليط ديال الكيك ثقيل شويه، ما كيجيش جاري لان غنضيفوا فيه هذه الخلطه هذه. ضروري ما خص الكيك يجي ثقيل. صافي كنضيف هذيك الخلطه ديال حب الملوك اللي درت كيف ما شفتوا، وكنزوقها بهذا الشكل هذا. زوقوها بشكل عشوائي كيف ما بغيتو، كيف ما درتوا ليها غتجي زوينه. غندخلها للفران على درجه حراره 180. انا عندي الفران صغير كنشعل ليها غير من الاسفل حتى كتبدا تحمر، عاد كنشعل ليها الفوق والتحت بالفرفره كتحمر وكنخرجها. كيجي هذا هو الشكل ديالها. الموله البنات نسيت ما قلت لكمش، فيه 22 على 28 تقريبا، راه ما كبيرش بزاف وما صغيرش بزاف، متوسط، باش كتجي الكيكه ما غليظاش بزاف وما عالياش. كيف ما قلت لكم انا ما كيعجبنيش الكيك العالي، وانتم ديروا المول اللي بغيتو. غير واحد الملاحظه نسيت ما قلتهاش لكم، ضروري من ورق الفرن، لان هذيك الخلطه اللي درنا كتقدر تهود الاسفل ديال المول وكتلتصق. يعني ضروري من هذاك ورق الفرن هو اللي كيخلي الكيك ديالكم ما يلتصقش، كيجيكم سهل انكم تزيلوه من المول. صافي هنايا كنقطعها لكم وهي باقا سخونه، والله ما خليتهاش حتى تبرد. كتجي هشيشه وكيجي المذاق ديالها رائع بحال شي تحفه فنيه ما شاء الله. كتقطعيها هكذا داك الطريف كتلقايها هكذا مزوق من الداخل. البنات الا نتوما بغيتو تزينوها تقدروا دردروا عليها شويه ديال السكر كلاصي. انا حتى يعني كتعجبني هكذا نخليها هكذا كيبان فيها داك الزواق ديالها، كتجي رائعه ما شاء الله. نتمنى تجربوها. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الحباب والصحاب، ونضرب لكم موعد فيديو قادم.